للتذكير ياسين لوعيل كان بطل في هذا الاختصاص. رقم قياسي عربي. كانت منافسة في المستوى. ان شاء الله منا لقدام نزيدو نديرو record اكثر ان شاء الله. L'objectif تاعي هو les minima تاع championnat du monde، ان شاء الله ما قعدليش بزاف، ان شاء الله نديرهم.